السعادة هي كل شيء في هذه الحياة، والسعادة تعطينا الأمل والروح الجميلة للعطاء وتبقينا دائما متفائلين. من أجمل الحكم التي جمعناها لكم عن السعادة، السعادة لا تستورد بل من داخلنا تولد. السعادة لا تجلب المال. كن سعيدا وأنت في الطريق إلى السعادة. إننا نبحث عن السعادة غالبا وهي قريبة منا. ليس الشقاء هو البكاء، وليست السعادة هي الضحك. ازرع البسمة في وجهك تحصد السعادة في قلوب الناس. إن أسعد الناس هم من يفكرون في أكثر الأفكار متعة. في بؤس البعض سعادة للآخرين. السعادة صحة جيدة. السعادة هي عندما يتوافق فكرك وقولك وفعلك.